بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إذا مرحبا بكم في حصة جديدة مع مادة الرياضيات بالنسبة للأولى آداب وعلوم إنسانية. إذا في هذه الحصة غتكون خاصة بالتمارين تاع تمارين متنوعة. إذا غنبداو بالتمرين الرابع في الامتحان ديال الجهة السوسمة السدرعة الدورة الاستدراكية 2017. إذا السؤال الأول غيكون ديال المشتقة. إذا المشتقة اش بريم دو إكس. إذا اش بريم دو إكس هي إكس أس 3 بريم ناقص 1 على 2 إكس أس 2 الكل بريم زائد إكس بريم زائد 3 بريم، لأن هنا عندنا حدودية. إذا كل حد غنحسبو ليه ماذا؟ غنحسبو ليه المشتقة ديالو. إذا 3 إكس بريم يعني هي 3 إكس أس 3 ناقص 1 يعني أس 2، ثم ناقص هنا 2 في 1 على 2 إكس يعني غيكون إكس، ثم هنا زائد 1، ثم هنا زائد 0 مباشرة. إذا دائما من الدرجة الثالثة راه كترجع لنا حدودية من الدرجة الثانية. جيد. ثم بالنسبة للسؤال الثاني اللي كيهمنا بزاف يعني في المرحلة هذه ديال 2020، يعني كتهمنا هذا الجزء ديال النشاط السؤال الثاني. إذا عندنا سي دو جي حدودية من الدرجة الثالثة. إذا ألف مبيانيا، حدد مبيانيا عدد حلول المعادلة جي دو إكس يساوي 0. إذا جي دو إكس يساوي 0 يعني ماذا؟ يعني سي l'intersection تقاطع سي دو جي avec ماذا؟ l'axe des abscisses. يعني هي سورتو يعني البوان aux abscisses des points d'intersection تقاطع. إذا عندنا هنا بغينا عدد الحلول، يعني التقاطع مع سي دو جي مع محور الأفاصيل. هنا هو الحل الأول، ثم الحل الثاني، ثم الحل الثالث. دونك 3 solutions. مزيان، ما طلبوش بأننا نحددوهم، ولكن كان بغينا غير يعني التحديد ديال العدد. مزيان. ثم بي عندنا حل مبيانيا المتراجحة التالية. إذا جي دو إكس ماذا؟ أصغر من أو يساوي 1. دونك وماذا؟ هو l'ensemble des points d'intersection C du G, de points, l'ensemble des points avec C du G et sous l'axe sans équation, leur équation est y égale à 1. داكشي علاش قال لنا لاحظ أن جي ناقص 1 يساوي يعني 1. دونك ها هو سي دو يعني إيكغيك مستقيم إيكغيك يعني يساوي 1. اش بغينا؟ تحت
إذن سي دو جي أن يكون تحت هذا المستقيم. دونك يعني مناش من ناقص واحد حتى لماذا حتى زائد ما لا نهاية، لأننا الحدودية يعني ما تعطاش لينا متوقفناش في العدد. دونك هنا إذا من هنا يعني من هنا حتى زائد ما لا نهاية، يعني من ناقص واحد حتى زائد ما لا نهاية هو المجال اللي تيكون سي دو جي تحت محور هاد المعادلة، هاد المستقيم ديال المعادلة إكغيك يساوي واحد. دونك غنديرو هنا ما مفتوح من ناقص واحد حتى زائد ما لا نهاية، مبيانيا ليس كجبريا. جيد. إذن هذا فيما يخص هذا النشاط هذا، وغنمشيو للنشاط الموالي. إذا النشاط الموالي سيكون خاص ب يعني المتتالية الحسابية لسويت أريتميتيك في امتحان ديال جهة سوس عفوا ديال مراكش أسفي سيسيون نورمال 2017. إذا أو لإن متتالية معرفة بحدها الأول لصفر وبالعلاقة التالية. إذا نبين أن المتتالية أو لإن حسابية أساسها 3. إذا أش عندنا؟ إذا عندنا لكل n ينتمي إلى n عندنا المعطيات أو لإن زائد واحد زائد 3 أو لإن يساوي ماذا؟ 3 زائد 4 أو لإن. إذا باش نبينو أنها متتالية حسابية اش خاصنا؟ إذا خاصنا نديرو الفرق بين أو لإن زائد واحد مع أو لإن كيساوي واحد العدد اللي هو R. هذه هي القاعدة. إذا كما كتلاحظوا هنا من هذه العلاقة اللي تعطت لنا معرفة بها المتتالية أن أو لإن 3 أو لإن مع 4 أو لإن. إذا غنجيبو هاد بحال يا إما نجيبو هذا لهنا ولهنا بحال. إذا غنخليو من الأحسن نجيبو 4 إن، نخليو أو لإن زائد واحد ثم زائد 3 أو لإن، نجيبو عندها 4 أو لإن غتولي ناقص 4 أو لإن، ونخليو 3 هنا. مزيان. شفتو هنا راه العدد وهنا أو لإن، هنا راه غنحصلو على ماذا؟ على أو لإن، لأن 3 ناقص 4 غيعطينا ناقص أو لإن. إذا أو لإن زائد واحد ناقص ماذا؟ أو لإن كيساوي 3. إذا عبارة على هاد الصيغة اللي كنبينو بها أنها متتالية حسابية. دونك أو لإن غير فقط شوية ديال التفكير سويت اللي هي أريتميتيك افيك ار كيساوي 3 اي او لي صفر اللي هو يساوي جوج اللي عندنا. جيد. ثم السؤال الثاني بغينا او لي واحد. مزيان. إذا عندنا او لي ان بغينا غير او لي، دونك غيكون عندنا العلاقة بين او لي صفر مع او لي واحد، غنزيدو ليها فقط ماذا؟ ار فقط. دونك بلا ما نديرو قاعدة من إذا او لي واحد هي او لي صفر زائد ار، يعني او لي صفر هو 2 زائد ار هو 3، يعني كيساوي او لي واحد كيساوي 5 فقط. جيد. ثم النشاط السؤال الثالث عفوا. السؤال الثالث بغينا او لي ان اون فونكسيون دو ان. دونك عندنا لكل ان تنتمي للأعداد صحيحة الطبيعية مع او لي ان متتالية كاملة هي سويت أريتميتيك افيك ار يساوي 3 او لي صفر كيساوي جوج. إذا او لي ان اش غيساوي؟ هو او لي بي زائد ان ناقص بي في ار، مع او لي بي غيكون هو او لي صفر اللي بغينا زائد ان ناقص صفر في ار، يعني او لي ان كيساوي ماذا؟ 2 زائد ان ناقص صفر هو ان في ار اللي هو 3 ان فقط، لكل ان عدد صحيح طبيعي. جيد. إذن هذا فقط راه تقريبا يعني راه النشاط راه ساهل، يعني ماشي ما عندوش شي
يعني شي صعوبة. ثم ننتقل للسؤال الرابع. 1000. إذا بغينا أولي 100 كيساوي 302. مزيان. إذا عندنا جوج ديال الطرق، أولا ممكن يعني نستعملو هاد سميتو. إذا لا بأس أن أولي 100 كيساوي ماذا؟ لا بدينا من أولي 0. أولي 0 زائد N هو 100 ناقص P هو 0 في R 3. يعني 2 زائد ماذا؟ 100 ناقص 0 100 في 3 هي 300. إذا أولي 100 راه كيساوي ماذا؟ 302 ببساطة فقط. ثم 4 B. نعم، بغينا المجموع S يساوي أولي 0 زائد أولي 1 أولي 2 تال أولي 100. اللي كيهمنا فقط هما هادو. إذا أولي 0 اللي غيكون هو أولي بي في المجموع، وأولي 100 اللي غيكون هو أولي N في المجموع. إذا S كيساوي ماذا؟ N ناقص P زائد 1 في ماذا؟ في أولي P زائد أولي N على 2. يعني 100 N ناقص 0 زائد 1 في ماذا؟ في أولي P اللي هو أولي 0 وأولي 0 هو 2 زائد أولي 100 هو 302 على 2. إذا S سيساوي، إذا غنحسبوها، عفوا. إذا 302 زائد 2 هي 304 مقسوم على 2 يعني 152 في 101 تساوي. نعم جيد، لا بأس. إذا 101 في 152 في يعني غيساوي 15352. جيد. إذا هذا فيما يخص هذا النشاط اللي اختاريناه في المتتالية الحسابية. إذا النشاط الموالي غيكون هو النشاط الأول. إذا النشاط الأول مع النشاط الثالث في يعني الامتحان الجهوي ديال طنجة، جهة طنجة تطوان الحسيمة سيسيون نورمال 2018. جيد. إذا النشاط الأول غنبداو يعني النظمة اللي هي يعني إكس زائد إكغيك يساوي 0 و 2 إكس ناقص 3 إكغيك يساوي 10. جيد. إذا هنا دائما كما قلنا نحددو المعاملات من الأحسن. إذا أ هو 1 المعامل ديال إكس، وهنا ديال إكغيك 1، ثم سي 0، ثم هنا 2، ثم هنا ناقص 3 مع الإشارة ديالو، ثم 10. إذا غنحسبو لو ديتيرمينون اللي هو أ بريم بي بريم، يعني 1 2 1 ناقص 3، يعني 1 في ناقص 3 ناقص ماذا؟ 2 في 1. إذا 1 في ناقص 3 غيعطينا ناقص 3 ناقص 2 يعني غيعطينا ناقص 5. مزيان. إذا غنمشيو نحسبو إكس و إكغيك لأن هذا يخالف سي 0. إذا غنحسبو أولا دي دو إكس بتعويض أ بريم سي بريم بي بريم غنخليوه. إذا 0 10 1 ناقص 3، يعني 0 في ناقص 3 ناقص 10 في 1، يعني 0 ناقص 10 يعني ناقص 10. مزيان. ثم دي دو إكغيك اللي هو أ بريم سي بريم، يعني 1 2 0 10. إذا 1 في 10 ناقص 2 في 0 كيساوي 10.
10 ناقص صفر. جيد. إذا ثم غنحسبو إكس اللي هو دي دو إكس على دي، يعني ناقص 10 على ناقص 5 يعني 2، و إيكغيك اللي هو دي دو إيكغيك على دي اللي هو 10 على ناقص 5 اللي هو ناقص 2. إذا إس هو الزوج 2 ناقص 2. ثم 2 ناقص 2 كيساوي صفر. 2 في 2 4 ناقص 6. 4 ناقص 6 زائد 6 يساوي 10. إذا صحيح. جيد. ثم النشاط أو السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني عندنا المميز. خصنا نبينو أن المميز ديال هاد المعادلة هو ماذا؟ 9. إذا أ هي 2، معاملات دائما 1، دائما نحددو المعاملات ناقص 1. إذا دلتا راه هي القاعدة ديالو ناقص بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي، يعني كيساوي ماذا؟ 1 أس 2 ناقص 4 في 2 في ناقص 1، يعني 1 ناقص مع ناقص زائد 4 في 2 8، إذا كتساوي 9. جيد. إذا تقريبا ساهلين، ماشي شي حاجة اللي سميتو. ثم هذا ثم السؤال بي، يعني باء، بغينا الحل ديال المعادلة. إذا قلنا دلتا يساوي 9، يعني أكبر من صفر. إذا المعادلة عندها جوج ديال الحلول، إكس واحد ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ، يعني ناقص 1 ناقص جذر 9 على ماذا؟ 2 في 2 يساوي ناقص 1 ناقص 3 على 4، يعني كيساوي ناقص 4 على 4، يعني ناقص 1. جيد. ثم هنا إكس 2 ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ، يعني ناقص 1 زائد 3 على ماذا؟ على 4، يعني ناقص 2 على 4، يعني 1 على 2. إذا إس هو ماذا؟ ناقص 1 على 2. جيد. ثم بغينا سي، يعني متراجحة جوج إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 صغر من أو يساوي صفر. جيد. إذا هنا حسبنا يعني 2 إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 تساوي صفر. أدمي دو سوليسيون إكس 1 ناقص 1 إي إكس جوج 1 على جوج. إذا غنمشيو نديرو ماذا؟ جدول، دونك طابلو دو سين ديال جوج إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1. إذا ناقص ما لا نهاية ناقص 1 على جوج زائد ما لا نهاية جوج إكس أس 2 زائد إكس ناقص 1 هنا إكس. إذا إشارة أ هنا موجبة عكس إشارة أ خارج الجذر. إذا اش بغينا؟ أصغر من أو يساوي. أصغر من أو يساوي عندنا جوج ديال الحلول، ناقص ما لا نهاية ناقص 1 اتحاد 1 على جوج تل زائد ما لا نهاية، مغلق عند ناقص ما لا نهاية مفتوح عند ناقص ما لا نهاية وزائد ما لا نهاية، وهنا أو يساوي يعني مغلق عند ناقص 1 وعند 1 على جوج. جيد. فقط إذا هذا فيما يخص يعني هذا السؤال سي. ثم غنمشيو للسؤال الثالث. عندنا يعني عندنا المسألة أن الثمن الأصلي. إذا الثمن الأصلي هو ماذا؟ هو 180,000، يعني هو الثمن الأصلي. ثم عندنا نسبة الارتفاع
هي ماذا؟ هي 30 في المئة. بغينا الثمن الجديد، إذن الثمن الجديد هو الثمن بعد الارتفاع، والثمن الأصلي في ماذا؟ في 1 زائد نسبة التخفيض، 30 على 100، يعني 180,000 نضربها في ماذا؟ في 1.3. إذن 180 ضربنا في 1.3 وتعطينا 234,000 هو الثمن هذا الجديد بالنسبة لهذه يعني القطعة الأرضية. إذن جيد، هذا فيما يخص النشاط الأول. إذن فيما بعد سننتقل إلى النشاط الثالث. إذن أن المتتالية الهندسية بحيث أولي 0 تساوي 2 وأولي 1 يساوي 4. إذن أساس المتتالية ك يساوي 2، غنبينا أن ك يساوي 2. إذن عندنا أولي n، إذن لا بأس في الرمز سويت لي هي جيومتريك، افيك أولي 0 يساوي 2 مع أولي 1 يساوي 4. إذن غنمشيو لأولي n، يعني أولي 1 كيساوي أولي 0 في q أس n 1 ناقص 0، يعني أن أولي 1 هو 4 وهنا 2 في q أس 1، يعني أن q كيساوي ماذا؟ 4 على 2، و4 على 2 هو 2. جيد. ثم السؤال الثاني، هذا السؤال الأول. السؤال الثاني أولي n بدلالة n ثم تحقق. إذن أولي n en fonction de n، عندنا أولي n حيث n عدد صحيح طبيعي سويت جيومتريك افيك q يساوي 2 أولي 0 يساوي 2. إذن أولي n غيساوي ماذا؟ أولي p في ماذا؟ في q أس n ناقص p، يعني أولي n كيساوي أولي 0 في 2 أس n ناقص 0، يعني أن أولي n غيساوي ماذا؟ 2 في 2 أس n، أو ممكن نديرو 2 أس 1 زائد n، يعني 2 n أس زائد 1 لكل n عدد صحيح طبيعي. جيد، هذه فقط غير القوة. ثم بغينا أولي 9. أولي 9 هو 2 أس 9 زائد 1، يعني 2 أس 10، و 2 أس 10 هو 1024 فقط. ثم إذا اس، بغينا اس السؤال الثالث، بغينا اس أولي 0 زائد أولي 1 دل أولي 9 كيهمونا هما هادو، حيث أولي بي وهذا أولي n، بحيث يعني أن n كيساوي 9 وأن b كيساوي 0. إذا سويت أولي n سويت لي هي جيومتريك افيك أولي 0 هو 2 أولي 9 هو 1024 و q كيساوي 2. إذا s كيساوي ماذا؟ أولي 0 في 1 ناقص q أس n ناقص b زائد 1 على 1 ناقص q، يعني أولي 0 في 1 ناقص 2 أس n اللي هو 9 ناقص 0 زائد 1 ناقص 2، يعني أولي 0 هو 2 في هنا ناقص 1 وهنا 1 ناقص ماذا؟ 2 أس 10، يعني أن كيساوي 2 ناقص 2 في ماذا؟ في 1 ناقص 1024، يعني أن اس غيساوي إذن 1 ناقص 1024، إذن كيساوي ناقص
1023 نضربها في ناقص 2 تعطينا 2046. إذن هذا فيما يخص هذا النشاط ديال المتتاليات. إذن كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.